أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى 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 والليل إذا سجى. والليل إذا سجى. والليل إذا سجى. والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. ما ودعك ربك وما قلى. ما ودعك ربك وما قلى. وما ودعك ما ربك ما وما ودعك ما ودعك ربك وما قلى. ما ودعك ربك وما قلى. ما ودعك ربك وما قلى. ما ودعك ما ودعك ربك وما قلى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. وللآخرة خير لك من الأولى. وللآخرة خير لك من الأولى. وللآخرة ول ول وللآخرة خير لك من الأولى. وللآخرة خير لك من الأولى. وللآخرة خير لك من الأولى. خير لك من الأولى. خير لك من الأولى. را موٹا کرے. خير لك من الأولى. وللآخرة خير لك من الأولى. وللآخرة خير لك من الأولى. خير لك من الأولى. خير لك من الأولى. خير لك را موٹا کرے. خير لك من الأولى. خير لك من الأولى. شاباش. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف سين باریک. ولسوف ولسوف يعطيك ربك
ربك فترضى يعطيك وموٹا करे ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى يعطيك يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى يعطيك يعطيك موٹا करे يعطيك ولسوف يعطيك ربك فترضى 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 ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضا ووجدك كاف बारीक करें ضالا ووجدك كاف बारीक ووجدك ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى وجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى وجدك ووجدك عائلا ووجدك ووجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى عائلا فأغنى عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر فلا تقهر فلا تقهر
فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر سائل سائل فلا تنهر سائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر سائل سائل وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر हमजा साफ पढ़े سائل سائل وأما السائل فلا تنهر فأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث शाबाश दोबारा पढ़िए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम بسم الله الرحمن الرحيم والضحى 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 والليل إذا سجى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى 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 وللآخرة خير لك من الأولى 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 ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ووجدك ضالا فهدى मत ज्यादा लंबा करें। यहाँ इस मत को 5 अल्फी खींच के पढ़े, 5 अलिफ। ववजदक ضالا فهدى. ووجدك ضالا فهدى وجدك عائلا فأغنى. ووجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى. ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما السائل فلا تنهر سائل हमजा साफ पढ़े। سا وأما السائل فلا تنهر. وأما السائل فلا تنهر سائل سائل وأما السائل وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. وأما بنعمة ربك فحدث بنعمة ربك فحدث. بنعمة ربك فحدث